تعرف حمزة انه ماتش ديربي معناتها مهما كانت الصفة نتاعو ودي والا رسمي. أجوار دربية شقاء لكن على الميدان شيء آخر. السلام عليكم المتابعين ديال قناة المغرب الكبير، مرحبا بكم. كنتمنى تكونوا كاملين بخير. في هذا الفيديو غنشوفوا المحللين التونسيين اشنو قالوا على المباراة اللي غتجمع بين المنتخب التونسي والمنتخب الجزائري. كيف ما كتعرفوا المباريات اللي كتجمع بين دول المغرب العربي تتكون بمثابة ديربي، تيكون تابعة ديما تصريحات وتيكون تابعة اقاويل ديال الصحفيين. وفي هذا الفيديو غادي نشوفوا اشنو قالت الصحافه التونسيه على هذه المباراه الوديه. نخليكم مع الفيديو ومن بعد نرجعوا ونعطيكم الراي ديالي. يلا. الاتحاد الجزائري لكرة القدم شفنا البارح استقبال كبير حمزة. كانت الجامعة هبطت على موقعها الرسمي في صفحتها في الفيسبوك، قالت انه معناتها كانت فرحة استثنائية بالوفد بتاع المنتخب التونسي وهذا مهم برشا. يقعد اليوم تعرف حمزة انه ماتش ديربي معناتها مهما كانت صفة نتاعو ودي والا رسمي. تتذكر في وقت من الاوقات حتى البوليميك اللي صارت وقت اللي جمال بالماضي يتكلم ويقول كيفاش معناتها نربح تونس ويقعد هو في الكلاسمون خير نربحوا منه. تونس ونقعدوا نحن في الكلاسمون اقل من تونس. وقتها جاوبوا زاد جلال القادري قال وقتها هو شكك شويه جمال بالماضي في انه منتخب تونس يستحق التاهل لكاس العالم الاخيره في قطر، فقالوا ان شاء الله انتم تربحونا واحنا نترشحوا ديما. دونك تقعد كما قلت مقابله حتى على مستوى التصريحات، تقعد مقابله معناتها كبيره بين تونس والجزائر. اليوم المنتخب الجزائري كما كنت نحكي حمزة قبيلة فايز على منتخب أوغندا تقريبا بتشكيلة ثانية. ما وقت نشوفوا القائمة بتاع اللاعبية اللي لعبوا تقريبا فيها حتى اسم من الأسماء المعروفة الكبيرة في المنتخب الجزائري باستثناء بعض التغييرات صارت تقريبا في الشوط الثاني. يقعد غدوه نهار المقابله بليتو نهار ثلاث باش نعرفوا اسكو باش تكون فما تغييرات. اكيد المنتخب الجزائري باش يغير، ريح من لاعبيته الاساسيين، اكيد باش يلعب تقريبا بتشكيله شبه رسميه ضد المنتخب التونسي. كيف جلال القادري ما نعرفش شنو اللي زاتوه اللي عنده شكري ونعيم ينجموا يحكيوا على الامور الفنيه، ولكن ما تصورش عنده برشا تغييرات برشا ورقات في غياب كما قلت قائمه كبيره من اللاعبيه على المنتخب التونسي على التربص، كما علي معلول، كما الياس الصخيري، كما يوسف المساكني. معناتها هذم اللي كانوا مستانسين يهزوا المستوى ويرفعوا المستوى. اكيد بغياب الملاعبيه هذم بهزيمه تونس مع غينيا مطالب المنتخب الوطني التونسي بردة فعل، على الأقل عودة بتعادل، مقابلة ودية صحيح، ولكن ربما تنجم تخلي المنتخب بوندوت. معناتها راهو نحب ولا نكره ما تعرف معناتها كل شيء ينجم يكون ستابل في الجامعة التونسية لكرة القدم. إذا كانت تصير هزيمة وتجي بعدها هزيمة أخرى ربما تشعل الأضواء الحمراء على جميع المستويات. نتكلم على المستوى الإطار الفني على جميع المستويات اللاعبية. دونك فينالمون نتصور انه جلال القادري باش يلعب المقابله هذه بضغط كبير، ربما بضغط المقابلات الرسميه اكثر منها مقابله وديه. واضح. خلينا نعطي القائمه نتاع المنتخب الجزائري معناتها فيها زاد عده تغييرات. في حراسه المرمى ما نعرفش شكري كان انت هكا عندك الاسامي صح فهمت. في حراسه المرمى عندك موندريا، حارس كون، عندك زيكبا، وزاد بن بوت من الاتحاد العاصمه الجزائري. في لي ديفونسور نلقاو جيتون، ليريس مدافع سامبدوريا، ماندي مدافع فياريال، بالعيد مدافع الاتحاد العاصمه الجزائري، توغاي من الترجي الرياضي التونسي، بن 70 من بوروسيا ميشن جلادباخ، لوسيف من اتحاد العاصمه، حجام من اف سي نونت، توبا من بشاك شهير التركي. لقاو في الميليو ديفونسيف ولا وسط الميدان بوداوي من نيس، بن طالب من أونجي، لكحل من لو هافر، زروقي من 20 من عوار هكا عوار من ليوني، عبد اللي من أونجي. باهي في الهجوم نلقاو رياض محرز من مان سيتي، تبدا العصابه. بونني من نيس، بالرحمه من ويست هام يونايتد، الشيبي من تولوز، عمورة من لوغانو. ديجا هو اللي سجل ثنائيه اليوم عمورة. سليماني من اندرلخت، زاد كيف بونجاح من السد القطري، والمهويس من الاتحاد العاصمه برشا. محيوس دونك من اتحاد العاصمه برشا ملاعبيه من اتحاد العاصمه شكري صحيح، وبرشا ملاعبيه زاد كيف يظهر لي
معناتها حسب معناتها المعلومات اللي عندي يشهدوا اول حضور معناتها في تشكيله الناخب الجزائري. اي هو فما تغييرات بحكم انه فما زوج مقابلات بالنسبه للمنتخب الجزائري. مقابله كانت اليوم يظل لي استغلها الناخب جمال بالماضي باش يعطي اكثر فرصه للاعبين، يظل لي باستثناء رامي بن سبعيني لاعب منشنغلادباخ والمنتقل حديثا لدورتموند اللي كان قائد الفريق. اليوم تقريبا بقيت اسماء الكل ما كانش الاسماء اللي متعودين بها. فما معناها ملاعب يلعب في انجي، الاخر في تولوز، ولا معناها في نفس نانت. لكن الاسماء يظهر لي فما ملاعبين اللي خلاهم يظهر لي جمال بالماضي المقابله المنتخب التونسي. نحكيو على محرز، عوار، بن رحمه، بن طالب، عيسى مندي، بنجاح. الاسماء اللي تعودنا عليها في المنتخب الجزائري اللي خذيت. فما منهم لاعبين اليوم خذاو طونجو صغير باش يكونوا جاهزين اكثر ضد المنتخب الجزائري. نعرفوا ديما كان حكي شاكر قبيل على معناها ريفاليتي فوتباليستيك نحكيو بين المنتخب الجزائري والمنتخب التونسي. تعطي شارم بالنسبه للجماهير الزوز. جماهير ديما فما كل شارم نقولوا احنا بلغه الكوره فما العناد بين شكون يربح الجزائر، شكون يربح المغرب، شكون يربح تونس. فوالا ديربي مغاربي سورتو بين ثلاثه فرق. هذا نلعب ضد المنتخب الجزائري. الحقيقه معناها احنا توا في الترتيب وتصنيف الفيفا افضل من المنتخب الجزائري. تونس المرضى 28، المنتخب الجزائري في المنطقه 34. لكن تونس كانت ترشحت كاس العالم، المنتخب الجزائري اللي كان لان دي فافورين ويترشح ما ترشحش. دونك فوالا ديما توقع ديك ريفاليتي. ننتظروا ان تكون مقابله معناها مشوقه بالنسبه للجوز فرق. المنتخب التونسي ما نتصورش يكون فما برشا تغييرات الحقيقه، خاطر الناخب الوطني باش يلوج اكثر كما قلت لك على ليزوتوماتيزم، ويحاول انه يكون نتيجه ايجابيه بالنسبه للمنتخب. باهي بحكم اللي عبد الوهاب باش يغادرنا خلينا نعطيو كلمه على مباراه المنتخب الوطني التونسي المنتخب الجزائري في ظل الغيابات، هزيمه مع غينيا الاستوائيه. لاعبين جدد، لقاء دربي كما كان يحكي شكري معناتها فيه ريفانش، فيه معناتها الحماس يبقى معناتها هو مباراة ودية لكن بتاع مباراة رسمية. استقبال كبير للجالية التونسية والملاعبية التوانسة في الجزائر. دونك يبقى دربي أجوار، دربي أشقاء، لكن على الميدان شيء آخر. صحيح حمزة، دربي مغاربي ننتظروا انه باش يكون مشوق معناها وحماسي كما اعتدنا في مقابلات ديما المنتخب التونسي ضد نظيره الجزائري. لكن بالرغم انه معناها مقابله وديه لكن النتيجه باش تكون ذات اهميه بالغه، خاصه مع هزيمه المنتخب التونسي ضد غينيا الاستوائيه. تويكا ولينا نخافوا من تاثير نتيجه اخرى غير الانتصار او التعادل، ربما باش تدخل شويه شك في المنتخب الوطني. فما ملاحظه صغيره اللي بالماضي معناها في مباراة رسمية عمل على عناصر جديدة، معناها أعطاهم الفرصة صراحة، أعطاهم الفرصة الكاملة وأثبتوا العناصر. نفس الشيء بالنسبة لجلال القادري. جلال القادري كلهم يلعبوا معناها وقت اللي نلقاو تشريده، نلقاو دحمان، وقت نلقاو ياسين مرياح، نلقاو الطالبي، نلقاو معناتها علي العابدي، ذوما اللي يلعبوا عناصر معناها كان شيخاوي بركة باستثناء شيخاوي. انا هذه النقطة الوحيدة اللي نلوم عليها جلال القادري، انه فينا المهم ما عرفناش، ما خرجنا بحتى معناتها حتى ملاحظة من مباراة غينيا، كانوا ما لعبناش مع غينيا، خذينا ملاعبي برز وظهر، قلنا والله هاو جربناه وتيان هاو طلع معناتها جوار ينجم يكون عنده قيمه في المنتخب. لا القدم معناتها الملاعبيه اللي عندهم اكسبيريونس مع المنتخب التونسي ظهروا انهم هما معناتها بالحق معناتها كانوا حاضرين في التوب نتاعهم. باش تقعد توا الضغط كبير يظهر لي على انا بالنسبه ليا نتصور انه ضغط كبير برشا على سورتو جلال القادري في مباراه الجزائر باش يكون ولا ديفيرونس عرض جمال بالماضي. جوج علاش يمكن اليوم تشوف جمال بالماضي قام بالاختيارات هذيك، راهو الاجابه واضحه، لانه المنتخب الجزائري عنده 12 نقطه قبل المقابله هذه، بعيد تقريبا 5 نقاط على المنتخب التنزاني. دونك عادي جدا حتى في صورة الهزيمة يقعد ديما لولاني. هنا يمكن الاختلاف انه المنتخب الوطني التونسي بحث على الصدارة، دونك هذاك علاش ما شفناش برشا تغييرات. شفت في الميدان بحث على الصدارة، انا ما ريتش. لا ماني قلت شوف حتى مقابل تعادل الوضعية ماهيش حتى في قاعدة حمزة احنا مترشحين، هي مترشح، لكن ديما احنا باش نلعبوها شاكر خلينا نكمل. ديما تلوج انك شكون منتخب يكون لولاني، معناها منتخب تونسي ديما نحبوا يترشح في المركز الاول. هذاك علاش حتى في صورة الاول ولا جربت في صورة التعادل على الأقل ما خرجنا بحتى نقطة إيجابية. كان ينتظر مقابلة على الأقل نتيجة تعادل تنجم تخليك ديما في الصدارة في انتظار المقابلة الجاية. منتخب الجزائري حتى كان انهزم اليوم يقعد متصدر وعنده نقاط فارق على المنتخب الثاني اللي هو منتخب تنزانيا.
واضح. دونك مع سي عبد الوهاب على الفكره نتاعو. لا ميساش بالعكس. لا بالعكس. تفضل سي عبد الوهاب. لا انا حبيت نقول نرجع للمقابله. فما اعتدنا حمزه معلمين ساعة يحط في الكرني ملاحظه لك التلميذ. لا بالعكس، لك التلميذ كسول يحطه ضعيف لا يعمل. منتخبنا البارح ضعيف لم يعمل حتى يسلم الى اهله البارح. صحيح. استدعاء ولي. كل حاجه العلاقات اللي بين الجزائر وبين تونس خاصة من الفرق التونسية مع الفرق الجزائرية في كأس رابطة الأبطال كيف زاد قمنا وقاموا هما بمبادرات طيبة كمن هذا. يرجع الشيء هذا على ليكيب ناسيونال واحد كل يرجع الشيء هذا على ليكيب ناسيونال. دونك إن شاء الله نشوفوا مقابلة طيبة. اللاعبين اللي قاعد نحسب فيهم تاع الجزائر براتيكمون 20 لاعب يلعب في البطولة الأوروبية، بار زوز من اللاعبين اللي هما توغاي بوجيح اللي يلعب في قطر واللي يلعب في تونس. معناها 20 لاعب براتيكمون 20 لاعب، معناها 20 لاعب حسب ما حسبتهم توا يلعبوا في البطوله الاوروبيه ابار بوجناح وابار زوز ملاعبيه وثلاثه ملاعبيه في البطوله الجزائريه. بصراحه يا نعيم لانه برشا معناتها فما لاعب اثنين ملاعبيه أربعة ملاعبية من اتحاد العاصمة. أي 4 وحط زوز أخرين. دونك تلقى 20 لاعب براتيكمون يلعب في البطولة الأوروبية. 20 يلعبوا فوالا 20 يلعبوا لبرا. تشوف معناها الكم الهائل نتاع الكاليتي نتاع الكيب ناسيونال نتاع الجزائر. عنده 2 ايكيب. دونك إن شاء الله نشوفوا مقابلة طيبة كما قال شاكر. إن شاء الله ما ندخلوش في الدوت نتاع لا قدر الله نتائج سلبية، حتى معناها ما تتعكر الصفوة الجو نتاع الكيب ناسيونال وتحضيرات نتاع الكيب ناسيونال، خاصة يخدم مرتاح الناخب الوطني. بالتوفيق لمنتخبنا الوطني التونسي. باش نخرجوا فاصل صغير بعد باش نحكيو على وضعية غيلان شالي اللي حكينا عليها برشا، لكن بعد ليميسيون البارح خرج طبيب الفريق ووضح الوضعية نتاع غيلان شالي. هو وضح اما ما وضحش، معناتها توضيح ماهوش واضح. ما هو هيك توضيح لازم توضيح، خاطر احنا ديجا معناتها حكينا يلزم يوضح ويلزم يخرج. كي خرج معناتها بصراحة مع احتراماتنا للدكتور منصف بن عبيد معناتها ما شفناش ما خرجناش بمعلومه واضحه لاصابه غيلان شالاني. كيف ما شفتوا المحللين التونسيين حللوا المباراه من جميع النواحي، خصوصا التشكيله ديال المنتخب الجزائري اللي طراو عليها بزاف ديال التغييرات. فكما شفنا فراه في المباراه ديال البارح ديال الجزائر اللي لعبوا مع اوغندا وربحوا ب2-1 وهنيئا لهم بعدا بالمناسبه. فراه دخل بالماضي بواحد التشكيله اللي هي فيها بزاف ديال المحليين، خصوصا لاعبين ديال اتحاد العاصمه، والصراحه لعبوا مزيان وقنعوا. ولكن بعض الجماهير الجزائريه كتسنى مباراه تونس عاد تعرف بين عاد تقدر تكمل لها الصوره. كنتمناو المباراه تسالي بواحد الروح الرياضيه بين الاشقاء وبين الاخوان، وهذا الشيء راه غير كره القدم. وشكرا على المتابعه ديالكم، وكنتمنى ما تنساوش انكم تكتبوا لي التعليقات ديالكم والاراء ديالكم في التعليقات وديروا جيم، وما تنساوش انكم تشتركوا في القناه. وشكرا.